ما أجمل الإيمان بالقضاء والقدر، وما أقبح أن يقف الإنسان بلو أو بغيرها يعترض على قضاء الله جل وعلا. إن جنة الرضا وجنة التسليم التي يعيش فيها بعض عباد الله لا يأسون على ما فاتهم ولا يفرحون بما آتاهم، وسط يعلمون أن كل شيء بقضاء وقدر. إن بعض الناس معاشر الأخيار حبيس الأحزان، حبيس الآلام، انظر إلى وجهه تجد أن وجهه قد سكب الهم في خدوده وفي تقاسيمه، لأنه يعيش ألم مصيبة وقعت له من أعوام. مسكين هذا العبد الذي يعتقد أنه لو فعل كذا لما وقع قضاء الله، وما علم أن القضاء واقع، وأن أقدار الله جل وعلا نازلة، وأن الله جل وعلا قد خلق الخلق وقدر أقدار جل وعلا خلقه قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. ما أجمل أن يستسلم الإنسان لقضاء الله وقدره. إليك صورة جميلة معاصرة، رجل خرج أبناؤه جميعهم 2 و9 من الأبناء، خرجوا في طريق سفر، سبقهم إلى وليمة أعدت لهم، تأخروا على الغداء، انتظر، زاد القلق، إذا بالهاتف يضرب فيرفع، إذا بالخبر الصاعق أن أسرته جميعا في السيارة التي تحملهم، تلك السيارة العائلية، إذا هم يتجاوزون، وإذا بناقلة تعلو سيارتهم فلا يخرج من تحت ركامها نسمة واحدة. مات له 11. نعم أيها الأخيار، أسرة جمعت في سنوات طوال، إذا بالخبر الصاعق ليس منهم أحد يتنفس، ماتوا جميعا. تصوروا معاشر الأخيار، كان واقف فجلس، ثم شد رأسه وحوقل، ثم استرجع، إنا لله وإنا إليه راجعون، ثم التفت إلى إخوانه وقال: جهزوهم وإني سابقكم إلى مكة. جهزوهم وصلوا عليهم، فلعل قلبي لا يتحمل رؤية أسرة كاملة في 11 قبر. ذهب إلى مكة وتعلق بأستار البيت، وهناك ناجى رب العالمين: يا رب يا رب، كما أخذتهم وأفرحتني بإعطائك هذه الأسرة لي فحمدتك يوم أن أعطيت، يا رب افتح لي باب الرضا يوم أن أخذت. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. وهو يناجي الله ويمكث أياما في بيت الله الحرام، يعود بعد 3 أسابيع وقد أشرق في وجهه نور، ويقول: يا ربي اجعلني كأيوب هذه الأمة، أرضى يوم أن أخذت كما أرضى يوم أن أعطيت. أذكرك يا من أخذ منك، هذا أخذ منه أسرة، وحمد الله. أنت لربما كان طلاق، أو لربما مات ولد، أو لربما أصيب ابنك بالإعاقة، أو تلك طلقت، أو ذاك مات له قريب، أو احترق البيت، أو فصلت، أو ذهبت العافية. أخي وأنت أيتها المؤمنة، كل شيء بقضاء وقدر، وما أجمل أن نستسلم لقضاء الله. واعلم أيها الحبيب أن بيوتا في الجنة وقصور بنيت للحامدين. ما لعبدي إذا قبضت صفيه من الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. فما أجمل أن يلتقي أولئك الذين أصيبوا بفواجع الدنيا، أن يلتقوا على باب جنات النعيم ويسمعون نداء عذبا من ملائكة الرحمن، وهم ينادونهم وهم يدلفون على مصاريع أبواب الجنة، وينادون: سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار. فاستسلم أيها الحبيب وأنت أيتها الأخت لقضاء الله وقدره. يملأ الله في صدوركم، يملأها رضا ولذة وطمأنينة.